هناك اتصال مع السلطات المصرية واليونانية. المعلومات موجودة ولكن ليس هناك اتصال مع السلطات المصرية واليونانية. المعلومات موجودة ولكن ليس هناك اتصال مع السلطات المصرية واليونانية. غرف في الفنادق وهناك من يود أيضا الذهاب إلى القاهرة. هناك مقاعد للسفر إلى مصر. نحن نتضامن مع كل هذه العائلات التي تنتظر أي خبر، وبالتالي علينا أن نعبر عن أقصى الاحترام لمشاعر هذه العائلات. نحن في الحكومة قمنا بوضع خلية أزمة على مستوى وزارة الخارجية وهنا أيضا على مستوى مطار باريس، وكذلك قامت السلطات المصرية بذلك. هذه هي الرسالة التي أريد إرسالها، هي رسالة تضامن وتعاطف ودعم وأمل. نحن نبحث عن المعلومات من أجل الحصول عن معلومات دقيقة موثوقة، وحتى ذلك الوقت نحن نركز على التضامن ومع العائلات. هل هناك أسئلة في تعلق بالإرهاب؟ علينا أن نبتعد عن كل هذه الفرضيات. هناك الكثير من المعلومات المتداولة التي لم يتم التحقق بشأنها. أنا قلت للأسر لن أعطيكم معلومات لست أملكها، وبالتالي بعض هؤلاء الأفراد أفراد العائلات لديهم أب أو أخت أو أطفال، وعلينا أن نحترم هؤلاء. إذن أول أولوية هي الحصول على مولاة موثوقة قبل كل شيء.